عسلامة، أهلا وسهلا بكم. معكم عرفات بن مرزو في إيكولوجيا بودكاست. اليوم ككل مرة في كل حلقة باش نحاولوا نتعرضوا المفاهيم اللي يمسوا العالم متاع الإيكولوجيا في حضور ضيف، في حضور صديق اللي باش يحاول يفسر لنا الأبعاد متاع نظرة معينة على العالم متاع الإيكولوجيا. للتذكير السيري نتاع البودكاست هذوما منظمين من ستارت اب وايز بالاشتراك مع جمعيه اكسبلوراليس ودعم وتمويل من فونداسيون فريدريش إبرت. نحن في الوقت نتاع اليوم عايشين في يعني واقع اللي يفرض علينا بطريقه او باخرى باش نراجعوا مفهومنا للطاقه والاستهلاك متاع الطاقة، بحكم أنه ذولي العباد الكل قاعدة تحكي وقاعدة توجه الأصابع الاتهام لطريقتنا في الاستهلاك وطريقتنا في يعني البرودكسيون متاع الطاقة، وما يعني ينجر عنه من إميسيون من بوليسيون. دونك اليوم الحلقة متاع اليوم باش نحاولوا نحكيو فيها على مفهوم الانتقال الطاقي أو بما يسمى بالفرنسية لا ترانزيسيون انرجيتيك. دونك ضيفنا اليوم وانا سعيد انه جاء بحذانا الأستاذ السيد منير مجدوب. عسلامة سي منير. عسلامة. أهلا وسهلا. يظل سي منير أنا نذكر كان الخير وقت اللي نقابلك من أول مرة تلاقينا في واد مجردة. كنا نحن وقت قاعدين شاقين واد مجردة بالكياك، وانت وقت كنت تشغل خطة كاتب دولة وجيت معنا وطلعت معانا، عملت مرحلة بالكياك في واد مجردة وعطيتنا يعني دو لينيرجي دو لا موتيفاسيون باش كملنا الثنية متاعنا. دونك سي منير مرحبا بيك. نذكرك انت خبير دولي فيما يتعلق بالتنمية المستدامة ويعني على الخدمة متاع الترانزيسيون انرجيتيك ان جينيرال. دونك في اول الكارير متاعك اشتغلت في الوكالة الوطنية يعني للتحكم في الطاقة الANME. من بعد في فترة كيف كنت كاتب دولة البيئة في تونس، وتوا خبير يعني في عدة منظمات يعني اللي تهتم بالتنمية المستدامة. مرحبا بيك. دونك اليوم باش نحاولوا نفهموا معاك يعني هالترانزيسيون انرجيتيك مفهومها نحن فين في تونس، واسكو ريالمون نجمو نسميوها ترانزيسيون انرجيتيك ولا اكيمولاسيون انرجيتيك، على خاطر نحن مع التاريخ نزيدوا في الطرق متاع الطاقة، ولكن ما نتخلاوش على الحاجات القديمة كما مازلنا يعني في الفحم في بلايص في العالم، وما نتصورش انه مش نتخلاو على الاويل والبترول. دونك نحن فين في الموضوع هذا؟ بارك الله فيك عرفات. بالكل شيء انا مسرور جدا بالدعوة اللطيفة هذه المساهمة في الفكرة الحلوة هذه والمشروع الهائل اللي إن شاء الله يمس العديد من المستمعين ومن المتابعين في تونس بصفة خاصة من الشباب لكل ما يتعلق بالإيكولوجيا والطبيعة. وأنا نحب من الحديث مع بعضنا اليوم على الانتقال الطاقي للترانزيسيون انرجيتيك اللي هي جزء من الانتقال الإيكولوجي، لا ترانزيسيون إيكولوجيك également. ماذا بيا نحب نوضح بعض المفاهيم اللي بالأساس هي باش تخرجنا من اعتبار أنه الطاقة وقطاع الطاقة هو متاع ناس مختصين، متاع خبراء، متاع حاجات كبيرة قوية، متاع سنترال نوكليير، متاع شربون، متاع بترول وأسواق عالمية وكذا. نبسطوا المفاهيم باش نفهموا اللي الطاقة هي حاجة في حياتنا، في حياة الناس، في حياة البشر في المجتمع، واللي ربما كلمة باش نقولها باش تفاجئ اللي في الحقيقة احنا كناس نعيش في المجتمع ما عندناش حاجة للطاقة، ما نحتاجوش للطاقة. عجب. هي ما نحتاجوش للطاقة. احنا في حقيقة الأمر نحتاجوا للخدمة اللي تعطيها لنا الطاقة. تو احنا في القاعة هذه استوديو حلو ياسر على فكرة فهمتي، يعني مش تتابعوا فينا مش تشوفوا في كل شيء، بقى حلوة برشا.
الاستوديو هذه فيه إضاءة. الإضاءة هذه، النور هذايا والضوء هذايا هو ضروري لإنتاج الشيء اللي قاعد تعمل فيه أنت. هالنور هذايا كيفاش يجي بالكهرباء. تبعني مليح، الكهرباء اللي هي الطاقة. الكهرباء عندها مورد. منين جات الكهرباء؟ جات من معامل نتاع ستيك، احنا نقولوا في تونس، يعني الشركة الوطنية للكهرباء والغاز، اللي هي تنتج الطاقة الكهربائية. اساسا اليوم 99% من الغاز الطبيعي. في وقت من الاوقات كانت تستهلك في المواد بترولية كما الفيول وغيره. فالغاز الطبيعي اللي تخدم به ستيك في اللي سنترال بتاعها، والكهرباء اللي جايه في الخطوط فهمتي في الشبكه هذه باش توصل لي حتى اللمبوبه هذه، هذاك الكل مش هذاك اللي حاجتي بيه. انا حاجتي بالاضاءه. فحاجتنا للطاقه في التنقل بتاعنا، في التحركات بتاعنا من بقعه لبقعه، في الاستعمالات المنزليه، باش طيب فطوري، باش نقرا كتاب، باش نبرد فهمتي المواد الغذائيه ولا غيره، في انتاج المعامل، باش ننتج خبز ولا سامويا. يعني الطاقه هي في الحقيقه اللي تمكننا باش نتحصلوا على خدمات ذات فائده، دي سيرفيس اوتيل. المفهوم هذا لازم نفهموه مليح مليح، لانه هو جوهر هالمفهوم بتاع الانتقال الطاقي الايكولوجي. نرجع لهم بعد. الانتقال الطاقي كيفاش يقدموه توا ويتحدثوا عليه على المستوى الدولي وعلى المستوى العالمي، الخبراء والمختصين والدول اللي منخرطه فيها الانتقال الطاقي، منهم في تونس يعني منخرطه فيها. الانتقال الطاقي هو الانتقال من وضعيه اللي الاقتصاد والمجتمع يستهلك بالاساس مواد طاقيه، موارد بتروليه وغازيه يعني، ولا فحم حجري، يعني بالاساس اللي يسميوها الطاقه، الموارد اللي هي مخزنه في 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 باطن الارض، اللي يسميوها لي زينيرجي فوسيل، الطاقات الاحفوريه. شو معناها فوسيل؟ يعني الطاقه هذيك اللي هي البترول والغاز ناتوريل والشربون، هذيك موارد مخزنه في جوف الارض، سواء كان في البر ولا في جوف الارض تحت البحر، منذ ملايين السنين. التحولات الجيولوجيه اللي صارت في العهود الجيولوجيه القديمه خلت انه الكائنات الحيه اللي كانت موجوده، يقولوا الديناصور وغيرهم من الحيوانات وغيرهم من النباتات وكذا، تخزنوا في الطبقات الجوفيه هذيك، والتخزين متاعهم هذاك هو اللي يكون المواد هذه اللي تتسمى، اللي هي اباز كربون اسونسيلمون، اللي هي تتسمى المواد الاحفوريه، واللي يستخرجها الانسان في شكل بترول وغاز وشربون الى اخره. كل كيلوغرام من المواد هذيك اللي نستعملوها واللي نحرقوها ملايين السنين متاع تلمت منذ ملايين السنين، ولا يمكن تعويضها ابدا، لانه باش تتعوض يلزم ملايين السنين اخرين متاع كائنات عضويه اخرى فهمتي تتخزن في طبقات الارض، واش يحب لها باش تتحولك التحويل هذاك. هذا علاش سميوه الطاقات اللامتجدده. مش ممكن باش تتجدد الطاقات هذيك. باش نعطي هنا مثال الحاجه تشبه لهذايا في الماء، وراه الماء والطاقه عندهم علاقه ببعضهم، يمكن نتحدثوا عليهم بعد. اما باش نعطي المثال هذايا فيسع لتركيز الفكره هذه متاع موارد متجدده وموارد غير قابله للتجدد. الماء كيف الموارد المائيه فيها من جمله الموارد المائيه اللي هي ضخمه مهمه،
سواء كان في تونس ولا في غير تونس. هي المياه اللي تخزنت في أعماق الطبقات الأرضية الجيولوجية منذ ملايين السنين، وتسكرت في أحواض تحت الأرض كما البترول، فهمتي؟ تسكرت في أحواض منذ ملايين السنين، وإحنا نحفر نعمل السونداج البروفون، لي فوراج ولي سونداج بروفون خاصة في الجنوب وفي الصحراء وكذا، آلاف الأمتار، فهمتي؟ ساعات كيلومترات باش نجبدوا الماء هذاك ونستعملوه، نسقيو به الواحات بتاعنا مثلا، رجيم معتوق، نعملوا به رجيم معتوق، فهمتي؟ وفي انتاج فلاحي، فيه تشغيل، فيه تحريك للدورة الاقتصادية، اما راهو ماهوش مستدام، ما يدومش، على خاطر كل قطرة ما نجبدوها ماك المخزون الأحفوري فوسيل هذاك كيما البترول بالضبط، ذاك المخزون القديم هذاك راهو ما يتجددش، ما يتعودش. كي تصب الأمطار وتهبط، فهمتي، مياه السيلان وكذا، ما توصلش لك الأعماق هذيك. هذا مفهوم مهم جدا في شو معناها موارد طبيعية ضرورية إلى حد ما إلى الحياة بتاعنا ولا الاقتصاد بتاعنا والمعيشة بتاع الإنسان بصفة عامة، ما بين مواد متجددة ومواد غير قابلة للتجدد. أي المواد المتجددة وشنو؟ المواد المتجددة هي اللي متوفرة على مدار السنة وعلى مدار الفصول فيما يسمى بحلقة سيكل. مثلا الماء، مياه الأمطار، مياه السيلان، عملنا لها سدود وإلا نستعملوا فيها وتتحط في الأبار، تتخزن في الأبار بالطبيعة الارتوازية مش العميقة، وهذه كان نستعملوا، هذه تتجدد كل ما تصب الأمطار تعاود تتجدد، كل ما تصب الأمطار تعاود تتجدد. هذه كان نعرفوا كيفاش نلموا مياه الأمطار هذيك، وكذلك نعرفوا كيفاش نستغلوها. كذلك باش نرجع للطاقة، الطاقة الشمسية. الشمس توفر لنا على الأقل زوز أنواع من الطاقة. الطاقة الضوئية بمجرد أنه فما ضوء، حتى ساعات تحت السحاب الشمس تبدأ، لكن الضوء هذاك ممكن تحويله إلى كهرباء. هذه تسمى للسولير فوتوفولتايك، يعني الطاقة التكنولوجيا اللي تحول الضوء الشمسي إلى طاقة كهربائية. وفما نوع ثاني اللي هو الاستعمال المباشر للطاقة الشمسية لإنتاج الحرارة، الانرجي تيرميك، نستعملوا السخانة بتاع الريونمون سولير، مثلا نعملوا بها هذيك السخانات الشمسية، وإلا نحولوا الأشعة بتاع الشمس نعملوا لها كل مراية هكا، فهمتي ولا؟ وكل مراية هذيك تعكس الأشعة بتاع الشمس في وتركزها في نقطة تسمى فويي، فهمتي، دو كونسنتراسيون دو لوميير سولير، اللي يعطينا طاقة كبيرة ياسر، يعطينا سخانة كبيرة ياسر تاع بليزيور سنتين ميليي دو دوغري. هذا كان نجمو نعملوا به، نحب نسخنوا به ماء، نسخنوا به فهمتي كذا، موتور دو ستيرلينغ فهمتي فابور، والفابور نجمو نعملوها في دي توربين وننتجوا به الكهرباء ستر. هذا مثلا اللي موجود في الصحراء نتاع المغرب، والمغرب اليوم أصبحت من أولى الدول في العالم وخاصة في إفريقيا وفي الدول شمال إفريقيا في إنتاج الكهرباء بالطريقة هذه. هذه الطاقة هذه اللي هي جاية من الشمس، هذه كل يوم تتجدد في النهار بالطبيعة، كل يوم تتجدد، كل يوم تتجدد. ولهذا هي متاحة إذا كان عندنا تكنولوجيا، وإذا كان عندنا التحويل، هي متاحة يوميا ما دام الشمس موجودة وما دام الأرض موجودة، فهمتي، وإحنا موجودين عليها، فهمتي ولا لا؟ هذه طاقة متجددة
على عكس الطاقة اللي كنا نحكي عليها قبيليك اللي هي الموارد الأحفورية فوسيل اللي هي ما تتجددش. هذا جانب. طبيعة نجم نحكي على طاقة الرياح ونجم نحكي على طاقات أخرى متجددة، مش هذا اللي نحب نركز عليه. أنا اللي نحب نركز هو المفاهيم. مفهوم الأول قلناه وتنرجع له من بعد في أمثلة دقيقة وعلى الأهمية متاعه، اللي المجتمع والاقتصاد والفرد بصفة عامة المستهلك أو منتج أو غيره ليس في حاجة إلى طاقة، بل هو في حاجة إلى الخدمات اللي تعطيها الطاقة هذه، وأعطيت أمثلة على ذلك. المفهوم الثاني هو أنه الانتقال الطاقي في الأساس بتاعه هو الانتقال، نتبادلوا نتنقلوا نمشيوا، فهمتي، من اقتصاد يرتكز على استعمال الطاقات اللامتجددة إلى استعمال الطاقات القابلة للتجدد أو المتجددة. مفهوم الثالث مهم جدا، واللي ربما هو سبب من الأسباب اللي أعطاه المفهوم وهالحركة هذه العالمية متاع الانتقال الطاقي ولا ترانزيسيون إنرجيتيك، هو أن وقت اللي نحرقوا البترول والغاز والشربون، الشربون والبترول وبدرجة أقل الغاز الطبيعي، فما غازات تخرج في الهواء. الغازات هذيك خاصة ثاني أكسيد الكربون، لو CO2. الولاد والبنات اللي قراوا الشيمي يعرفوا لو كربون، الأكسجين، لو CO2 ثاني أكسيد الكربون. ثاني أكسيد الكربون هذا اللي هو غاز مهم للحياة، لكن كي يتكدس برشا في الاتموسفير وما يلقاش وقت باش يتفتت ويتحلل ويتسرب شيئا فشيئا في الدورة متاع الكربون متاعه مع النباتات ومع الأرض ومع كذا. il se concentre، والكونسنتراسيون هذيك متاع الغاز كربونيك في الهواء كونت على مر الزمان، وخاصة من بداية الثورة الصناعية وبالأساس من بداية القرن العشرين، لأنه البلدان الكل خاصة المتقدمة بطبيعة الحال دخلوا في الاستهلاك الفحم واستهلاك البترول وإلى آخره. شيئا فشيئا تحبسك الغاز هذاك، تحبس، عبارة على قفص متاع فهمتي ستراتوسفير هذيك تسكر فهمتي عليه، تحبس غاديك، ولا هذاك خلق ما يسمى ب الاحتباس الحراري، هذا يسميوه الاحتباس الحراري. ولات درجة الحرارة على سطح الأرض بدأت ترتفع شيئا فشيئا. في ارتفاع درجة الحرارة تكونت ظواهر مناخية موجودة في الطبيعة من قبل، لكن الظواهر المناخية هذه تكاثرت والحدة متاعها تزادت. أهم الظواهر المناخية هذه هي الأعاصير، نسمعوا بها من حين لآخر من فصل إلى آخر في أمريكا، في آسيا، في كذا كذا. ثم الفيضانات والجفاف من جهة فيضانات والجفاف كليماتيك، يعني الكليما ما عادش كيف ما نعرف. صحيح. ووقت اللي تهبط الشتاء تهبط بحدة، تقعد برشا، ما تهبطش كي تهبط بقوة، تتسبب في الفيضانات. ووقت اللي تحبس تقعد مدة فهمتي ما تصبش، نوليو في حالة بتاع جفاف. وهذا الوضع اللي عايشته تونس. من جملة التداعيات الأخرى أنه فما لي كالوت غلاسيير، هذوما كل الجبولات بتاع الثلج الموجودين في قطبي الكرة الأرضية بداو يذوبوا، بداو قاعدين يذوبوا في الذوبان متاعهم. مستوى البحر قاعد يرتفع شيئا فشيئا، والمخزون متاع الماء قاعد ينقص، على خاطر هما سان ريزرفوار متاع لو دوس، يعني الماء العذب قاعد ينقص، يدخل في ماء البحر، فهمت. ارتفاع منسوب مياه البحر، يعني مستوى بتاع ماء البحر قاعد يطلع بشوي بشوي، احنا ما نشوفوش، ما نتبعوا فيه كل يوم، ما نشوفوش. اما كي تتبعوا على 20 سنه على 30 سنه تلقى فما ارتفاع نسبي يزيد فهمتي بالسنتيمتر الى بعض السنتيمترات، فهمتي. والمتوقع عنه عام 2100 في المعدل
المستوى متاع مياه البحر يمكن يوصل ما بين يمكن يوصل الى 5 أمتار في بعض السواحل في العالم، وهو يكفي بعض السنتيمترات باش يقلب الحياة كاملة بالطبيعة. واحنا بدينا نعيشوا فيه في تونس. انا صغير، انا اكبر من الولاد والشباب بتاع توا، انا صغير كنت تمشي للبحر قليبيا، كنت باش نعوم، نعمل مسافه فهمتي طويله باش نوصل في الشط في الرمل باش نوصل للماء. اليوم فما بعض الاماكن في الشط بتاع قليبيا الماء يضرب في السيسان بتاع الديار وبتاع الريستورانات وبتاع كذا. هذا زاد ايضا من تداعيات التغيرات المناخيه وارتفاع درجه الحراره، الاحتباس الحراري. نرجع في ساعه باش ما تضيعش الفتله. المفهوم الثالث والمهم جدا هو انه في استهلاك الطاقات الاحفوريه الغير المتجدده بالاساس الشربون والبترول والغاز الطبيعي، فما تداعيات مناخيه وخطيره جدا. هذه نهار اخر تجيب مختص في المناخ وفي لي شانجمون كليماتيك، ولا اذا كان ما عملتوش هذا باش يحكي على الموضوع هذا، لكن عنده علاقه بهذا. فالتوجه نتاع المجموعه الدوليه للحد من التغيرات المناخيه والحد من ارتفاع درجه الحراره، من جمله الحلول بتاعه الاولى، لانه اكثر من 60% من الاحتباس الحراري هذا هو نتيجة استهلاك الطاقة البترولية بالأساس. كي يقولوا بترولية معناها الزينيرجي فوسيل، شربون، بترول، غاز ناتوريل، فهمت، اللي هما متشابهين مع بعضهم واللي هما سبب في هذا اللي دفع إلى هالمفهوم، وهل هو أكثر من مفهوم تو ولا سياسة متاع لا ترانزيسيون انرجيتيك، الانتقال الطاقي. اتفقنا ولا لا؟ فاهمين. به قبل ما نجي احنا فين في تونس من الانتقال الطاقي، من الاسئله متاعك اللي طرحتها في اول الحصه هكا ولا لا؟ خلي نزيدوا توا نفهموا حاجه اخرى مهمه في مفهوم الانتقال الطاقي. وانا نحب نتقاسم مع المستمعين والمتفرجين والمشاهدين مفهوم مهم جدا وخطير جدا، اللي راهو الانتقال الطاقي ماهوش مجرد الخروج التدريجي من البترول وتعويضه بالطاقات المتجددة. هذا جزء من الحل، ما يكفيش، قضية سلوكيات. صحيح، بارك الله فيك. الجزء الثاني من الانتقال الطاقي اللي هو أهم من الأول والأبعاد بتاعه تظهر أكثر خاصة على المدى الطويل، هو في كيفية استعمال الطاقة، في طريقتنا في استعمال الطاقة، سواء كانت جاية من البترول ولا جاية من الذرة ولا جاية من الفحم ولا جاية من الحطب. واحنا في تونس مازلنا عنا برشا مواطنين، عنا على الأقل 300 ألف مواطن في تونس يعيشوا من الحطب، يطيبوا بالحطب ويدفعوا بالحطب، وغيرهم بالفحم، الفحم متاع الحطب يعني مش الفحم الحجري. وهذا أيضا جزء من الانتقال الطاقي، لأنه ما ننساوش اللي في الانتقال الطاقي ما فماش كان فايدة اقتصادية ولا فايدة بيئية، يلزم يكون فما فايدة اجتماعية. يلزم نفكروا في التضامن الاجتماعي، يلزم نفكروا كيفاش الفقراء واللي ما عندهمش إمكانيات باش يشري دبوسة الغاز ولا ما يخلصش عليها ولا باش يشري البترول فهمتي باش يشعل عليه، ما يتلزش يمشي يقص الحطب فهمتي من الغابة اللي احنا عندنا غابات ضعيفة ياسر في تونس وهي ضرورية للتوازن البيئي. ما نجمش أنا نلوم عليه الريفي في تونس أو المواطن التونسي باش يمشي يقص فهمتي الحطب باش يتدفى بيه باش يطيب بيه خبزة طابونة. كيسيون دو سورفي يعني. كيسيون دو سورفي. دونك الدولة من واجبها أنها توفر أيضا
للمواطنين هذومك سبل الارتفاع في مستوى الحياة بتاعهم والولوج والوصول والاكسي للانرجي مودرن. والانرجي مودرن هذه تجب تكون في الطاقات المتجددة، لأنه أسهل باش تكون قريبة للمواطن. تحط بانو سولير فهمتي، ولا تحط بتيت ايوليان فهمتي، جينا نعوره بتاع ريح فهمتي صغيره ولا غير. توفير الطاقه من مصادر متجدده واقل تلويث مهم، لكن شنو الفائده اذا كان نقعد نضيعوا ونبذروا في استعمال الطاقه؟ هو في البيت هذية للضرورة وللمصلحة ظلمناها البيت، سكرنا الشبابك، واليوم نهار مشمس هي الياسر. علاش؟ لأنه المقتضيات والشروط بتاع التسجيل وبتاع التصوير تقتضي أنه نستعملوا هالضوء هذايا فهمتي، اللي هو أنبوبة فهمتي تشعل باش تضوينا. لكن إذا كان ما نجيناش نصوروا، جينا قاعدين في البيت باش نتحدثوا ولا باش واحد يقرأ كتاب ولا باش نفطروا ولا كذا، حل شبابك تدخل لي الشمس، الإضاءة الطبيعية ولا لومير دو جور. تقول لي توا سيمونية تحكي لي في حكاية معروفة معروفة لكن مش قاعدين نطبقوا فيها. معروفة بديهية لكن مانيش قاعدين نطبقوا فيها. كم من مرة أنا شخصيا ندخل الإدارة، بيرو في بيروات في إدارة ولا في شركة ولا الدار من الديار، نلقى في البيت ظلام ومشعلين الأضواء والشمس البرة فهمتي تركب 66 كيف. يقول لي ليه راهو لي لومبليد متاعي لي لومبليد، وليه راني عامل فوق السطح دي بانو سولير فهمتي، عامل لك لو تواس بالفوتوفولتايك. انا ما عادش نخلص فاتوره الضوء فهمتي، بكله جايني من الشمس. لمبوبات الدار كل تشعل، الفريجيديرات تفرني، الكليماتيزور ينفخوا. قال شنو عندي طاقه شمسيه بليش. وهذا المفهوم الاساسي والجوهري في الانتقال الطاقي. الانتقال الطاقي هو تغيير أنماط الاستهلاك والإنتاج، واللي قلت عطيته هذا مثال يعني يفهمون الناس كل، لكن كان نمشيو للمعامل ونمشيو للفلاحة ونمشيو للنقل ونمشيو للغيره. يعني مش نمشي فهمتي أنا وصديقي فهمتي عرفات من هوني كما قولوا للعطار فهمتي، هاو بعيد 400 متر، فمش شتاء فمش برد فمش ريح. علاش نمشي بكرهبة يعني؟ علاش نمشي في كرهب ما نمشي على ساقية؟ ولا سيارة فيت عمل بسكليت باهي، هي ليس بسكليت في دو سبور واحد. تقولي توا هذه حكاية تحكي فيها سيبوري، توا احنا نجموا في حالة الطرقات اللي عندنا والفوضى اللي عندنا فهمتي في حركة المرور وكذا، ينجم واحد يمشي بالبسكليت ولا كذا. صحيح ما نجمش إلا في بعض البقايا هكا وبطريقة محدودة، لكن أيضا من واجب الدولة والبلديات يعني السلطة اللي انتخبناها ولا باش ننتخبوها ولا حتى ما انتخبناهاش حتى تروح فهمتي هي حاكم علينا، من واجبها أيضا أنها تحط هذه في البرامج المخططات بتاعها باش التنقل من مكان إلى مكان، سواء كان مش باش يخدم ولا مش باش يداوي ولا مش باش يقرأ ولا غيره ولا حتى باش يحوز كذا، يكون تنقل ما فيهش استهلاك كبير للطاقة وما فيش تبذير للطاقة اللي يترتب عليه انبعاثات بتاع الغازات وتلوث، مش حتى بتاع هذا اللي انحباس حراري، ليه تلوث مباشر على جهاز التنفس وعلى كذا فهمتي، حتى كونسوماسيون تاع الطاقه. يعني تو انت في تونس في المبوطياج كل صباح يعني ثم ديزاكس اللي يشدوك ساعه ونص على قليله في ثنيه باش توصل البلاصه نتاعك باش تخدم.
ديجا كونسوماسيون، بوليسيون، ستريس عباد، وتضييع وقت. واحد يحط الطاقه نتاعو الكل على الصباح فهمتي في السيركيلاسيون، يوصل فهمتي لخدمته، كان معلم باش يقري ولا فهمتي باش يخدم في بيرو ولا كذا، يوصل ديجا تعب. فهمت؟ هالمفهوم هذا مهم جدا واساسي. الانتقال الطاقي هو انتقال المجتمع والافراد والاقتصاد من نمط استهلاك وانتاج يعتمد على الطاقات ووفرة وكثرة الموارد الطاقية إلى نمط آخر يعتمد على الاقتصاد، الحذاقة، الاقتصاد. باش ما نقولش كلمة أخرى اللي هي تقشف، وفما ما أقوى منها اللي هي التزهد، مش بالمفهوم الديني أو الروحاني أو الصوفي، ينجم يكون بالمفهوم هذا، ما فماش مانع. اللي يسميوه بالفرنسوية فهمتي لا سوبريتي انرجيتيك. صبغ يعني كفاءة، قناعة، نكتفي باللي عندي لو فهمتي، واللي عندي نستحفظ عليه. تدخل لي هذا شيء طبيعي معروف، يعني الطاقة غالية، الضوء غالي والغاز غالي والكذا غالي والليسانس غالي، لا تونتاسيون كبيرة بطبيعتي باش نقص من المصروف. انا مش خالط عليهم هذوك، مش خالط عليهم، لكن ديماكش فايق بروحك اللي انت قاعد تصرف فيهم في برشا فلوس. فهمت؟ واللي تنجم بتنقص منهم، نجم احنا نسميوه كلمة لكنها نظرية، فهمتي؟ ترشيد الاستهلاك. لكن ترشيد الاستهلاك اعطيتكم مثال، ولكن كل واحد يلتفت لنفسه ويشوف روحه من اللي يقوم الصباح للي يحط راسه فهمتي على المخدة في الليل، الحركات والتحركات اللي يقوم بها، الجيست بتاعه كوتيديان، قديش فيهم استهلاك للطاقة. ويفكر كل مرة، يقول هذه نجم نقص منها، والله نسيت ما تفيش الضوء، والله فما لمبوبة هذه نبدلها، لمبوبة هذه عمرها يجي في 5 سنين ولا 10 سنين، تسخن برشا وتاكل برشا في الضوء، خلينا نبدلها نحط لمبوبة ليد أغلى، هي لمبوبة ليد لمحل لكن تستهلك أقل 80% من كذا. فهمت؟ ومش ضروري وقت كيما كنت نقول، مش ضروري باش نستعمل لمبوبة خاطرها ليد وايكونوميك، ولا على خاطر الطاقة اللي نستعمل فيها هيك شمسية. هيك حلت لكم مشكلتكم، هاي سيء متحبوا الانتقال الطاقي، أنا عملنا الطاقة الشمسية، خلينا ناكلوا ونشربوا فهمتي ونتحركوا كيما نحبوا. اعمل اللي تحب، انت حر، لكن تحمل مسؤولية الحرية نتاعك. من بعد أنا ما نعملش هكاك، وأنا نبدأ بتغيير السلوك بتاعي. باش تغير السلوك لازم تفكر، والإنسان مفكر بطبعه، والإنسان اللي ما يفكرش بعقله شو اللي الفرق بينه وبين هيشة، سامحوني في الكلمة. التفكير شنو؟ التفكير السليم وهو أنه قبل ما نشري حاجة نفكر إن الدراهم هذه تصلح لي ولا ما تصلحليش. مش تريز امبورطون. ما نخليش روحي دون لي فو بوزوان، يعني ما نخليش روحي عبد ولا لعبة في يد البوبليسيتي والإغراء متاع الإشهار. ça c'est très important طبعا لأنه إنسان يندفع بطبيعته راهو هكاك بمفعول الإشهار. راهو سي كنا نحكيه قبيلة في الأوف كما يقولوا على المتركاج، غسل الأدمغة بالإشهار في كل شيء، لكن الغاية والنهاية فهمتي متاع الإشهار شنية؟ هي الاستهلاك وكثرة الاستهلاك. اشري وحتى ما تستهلكش طيش من بعد مش مشكلة، المهم اشري اللي تسحق له واللي ما تسحقلوش. وهالعقلية هذية ماهيش خاصة بالطاقة، هي عامة، لأنها ثقافة، هي تكون سلوك فردي وسلوك مجتمعي، لأنه نولي نقلدوا بعضنا، نعاندوا بعضنا.
قال له اعمل كي جارك ولا حاول ببدارك. طب فهمتني؟ الانتقال الطاقي والانتقال الإيكولوجي بصفة عامة يعني نوليه ونستهلكوا أقل من اللي نستهلكوا فيه اليوم لتلبية الحاجيات بتاعنا. لازم نعرف شنو هي الحاجيات بتاعي ونحدد الشيء اللي باش نستهلكه والشيء اللي باش نشريه حسب الحاجيات بتاعي. فهمت؟ وهذا مهم جدا. احنا كنا صغار يعني صغير فهمتي، واللي في عمري انا فهمتي في ليزاني 60 في المدرسه الابتدائيه كي ندخلوا للقسم، وربما بعض قاعات الدرس فهمتي اليوم في المدارس الابتدائيه موجود فيها، نلقى في الحيوط فهمتي فما كواتروات معلقين، لوحات دي كادر، وكل كواتر محطوط فيه حكمه او مثل او بيت شعر او آية قرآنية او حديث فهمتي شريف ولا كذا. لليوم فهمتي نتذكره: النظافة من الإيمان والوسخ من الشيطان، لا تؤجل العمل اليوم إلى الغد، القناعة كنز لا يفنى، قطرة ماء خير من كنز. هذه اللي تكون الذهن متاع الطفل ثم يكبر بها شاب، ثم كي يكون يولي كهل يعني مستهلك، لأنه الكهل هو المستهلك. الشباب والأطفال يدزوا فهمتي والديهم باش يوفروا لهم، لكن هذيك المفاهيم اللي ترسخ تتحفر كما تحفر فهمتي في الرخام، كما تحفر في الحجر، في الذهن متاع الإنسان متاع المواطن. إذا كان ما عملناش هذايا من الأساس يولي فهمتي أي شخص كبير صغير سهل المنال من الإشهار فهمتي، من طرف الإشهار. وهو حتى بهذاك فهمتي سأجيس اللي نوران سي اكستريمون امبورطون راهو كومبورتمونتاليزم يعني ما من جملة الأشياء اللي المفروض تعمل له زمن نعملوها. حكينا على الانتقال الطاقي وحكينا على هذا، فما حديث عليه في التلفزات، فما حديث عليه في الإذاعات شوية بالكل ساعة على ساعة. فما إشهار عليه يضاهي أو يوازي أو يزاحم الإشهار الاستهلاكي، ما فماش. فما دروس وتطبيقات وعمل يدوي وبحوث واستكشافات للأولاد الصغار وللشباب في النوادي العلمية وفي النوادي كذا وكذا. ما فماش. نختم يعني ما تراش مانع إلا إذا كنت تحب نزيد ونتحدثوا في نقطة أخرى. بل الحكاية صغيرة هذه بتيت أنكدوت. كي كنت صغير وأنا في المعهد الصادقي وقتها تقريبا عمري 13-14 سنة، دخلت الكلوب جون سيونس، نادي الشباب والعلم. نادي الشباب والعلم هذا وقتها موجود في شارع حبيب بورقيبة. واليوم مع كل الأسف وساستي لزاني 70 معناها بعد أكثر من 40 سنة فهمتي اليوم ما عادش موجود. وهذا شيء يؤسف له جدا. كنت أنا ومجموعة من الأصدقاء كي وإحنا صغار وليدات صغار وكذا نعملوا في أنشطة في نوادي علمية. كان فما نادي الكيمياء، نادي البوتانيك، ونادي العلوم الطبيعية، فما نادي فهمتي الأسترونومية. دونك اللي بداوا يعملوا نخرجوا في لي بتيت فوزي بتاع كلوب جون سيونس سيتي en 1975-76. عملنا دي فوزي تطلع فهمتي كلكو في المحمدية نسيبوهم فهمتي غاديك فهمتي كلكو سنتين دو متر فهمتي تطلع فوزي ضحكوا علينا ولليوم يضحكوا علينا. من جملة التجارب اللي عملناها واللي أنتجناها وأنتجتها بيدي أنا والأصدقاء اللي كانوا معايا. احنا ونتي تري جون ليسيان 1975 صنعنا في الحجم هكايا صغير هكايا ان كونسنتراتور سولير.
سهل ياسر. مرية ميروار فهمتي، تدن بلاك مقبب فهمتي هكا فهمتي، بارابوليك فهمتي، وهذا كله قريناه بالمات وبالكورب وبالليزيكواسيون وكذا، ومعنا ديزانيماتور بالطبيعه يعاونوا فينا الله يذكرهم بالخير، سي احمد الحمامي او نذكر فهمتي بالخير، وربي فهمتي يطول في انفاسه، هو اللي علمنا وهو اللي ربينا على الشيء هذا. صنعنا ان كونسنتراتور سولير وطيبنا به عظمه، طيبنا به فهمتي وسخنا به فهمتي بالتاي والماء وكذا، طيبنا به معناه nous avons fabriqué un cuiseur solaire. هكا كبروا. وقتها كنا نحلموا نقولوا على المستقبل للطاقة الشمسية في تونس. يؤسفني جدا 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 ويحزنني جدا أني ما كملتش وما وصلتش في الثانية هذيك. بعد خرجت ومشيت وعملت دراسات في الاقتصاد وفي أمور أخرى، لكن الأمر لا يتعلق بشخصي، الأمر يتعلق بالبلاد، يتعلق بالمجتمع، يتعلق بجيل، يتعلق بأجيال. 40 سنة بعد الشيء هذا، نهار من نهارات زيت ولدي صغير وقتها معي توا كبر ولدي فهمتي ربي يهنيه، قلت ويجا ولدي نوريك الكلوب دو سيونس اللي نحكي لك عليها هذه عندي قداش من عام، وانا عندي سنين ما مشيتلاش، مشيت نلقاها خراب ما لقيت فيها حتى شيء. نلقى فيها سي احمد الحمامي مرابط في اللابوراتوار دو شيمي وحده يحكي لي ويبكي. خربت العلوم ودمرت دور العلم ودمرت نوادي الشباب العلمية ونوادي الشباب والمنظمات الشباب اللي تكون وتربي وتعلم كما الكشافة وكما غيرها. شنو الشباب اللي بتلقاه اليوم وشنو المستقبل متاعنا؟ الاستثمار إلى جانب الاستثمار في الانتقال الطاقي في الأدمغة يعني. الاستثمار في الأجيال، الاستثمار في الموارد البشرية، في الناس، في العباد. استثمر في العباد، استثمر في الناس، استثمر في الناس تلقى كل شيء، تلقى كل الخير. هذه تعريجة يعني حبيت نعملها باش نقول اللي مع هذا الكل الأمل مازال موجود ومازال متاح. وأنا قلت يؤسفني ويحزنني وكذلك بعد المجهودات كبيرة وسنوات عديدة، وكالة التحكم في الطاقة اللي تأسست في أواسط الثمانينات من عام 85، احنا اليوم مازال في الميزان الطاقي بتاعنا يعني في إنتاج الكهرباء الطاقات المتجددة بما فيها الهيدروليك شوية من اللي باراج متاعنا وشوية الطاقة الشمسية اللي عنا ما تمثلش 3% من الموارد اللي نستعملوها في إنتاج الكهرباء. عليه التشريعات موجودة، القوانين موجودة، التحفيزات موجودة، البيئة تساهم موجودة، يعني البيئة تسمح، التمويلات الخارجية والأجنبية والعالمية والدولية موجودة. لأنه هنالك حاجتين: أولا تعقيدات كبيرة جدا بيروقراطية، صحيح التشريعات في حاجة إلى تطوير، التراتيب معناها الريغلومون في حاجة إلى تحسين وتطوير وتسهيل أكثر، لكن فما بيروقراطية كبيرة. يقول بيروقراطية راه ما نلومش على الموظفين اللي يخدموا لهنا ولا هنا ولا هنا، منظومة يعني صحيح، نظام بيروقراطي ورثناه على عهود في سابقة من جملتها العهد الاحتلال الفرنساوي، فهمت، وقعدنا نسيروا عليه وزدنا فيها عاد أبدعنا فيها، فهمت. كسر البيروقراطية والتعطيلات. اليوم فوق الطاولة متاع وزارة الطاقة فما مشاريع مقدمينها خواص لإنتاج الطاقة الكهربائية من الشمس ومن الهواء من الريح متاع 300 ميجاوات. يعني مش هتفكر شو معناها 300 ميجاوات، يعني 300 ألف كيلووات، فهمت. 300 ميجاوات اللي هو تقريبا جيبس وصفاقس، معناها ما يخدم
3 ولايات فهمتي، 2 ولا 3 ولايات فهمتي في تونس. في 300 ميجاوات هذوما مشاريع حاضره وجاهزه وموجوده وموافق عليها اللجان الاداريه فهمتي بتاع كذا. فما ان سول ميجاوات كي ايتي رياليزي، ان ميجاوات، ان سول، لو سول لونيك تعمل هاكا في النفيذه فهمتي، كي تجي داخلك كيف انت ماشي طريق خلوان. 1 ميجاوات sur 300 ميجاوات a été réalisé. Oui, comment il a été réalisé هكا. وشابو للشخص السيد اللي عمله والشركه اللي عملته. والاخرين مين؟ علاش ما تعملوش؟ ووقتاش باش يتعاملوا؟ فنحركوا رواحنا شويه، باش نحركوا رواحنا شويه. سامحني من نختم بالكلمه هذه لانها مهمه جدا، لانه راهو شو تنميه مستدامه واحنا اللي نحكيو فيه انتقال الطاقي وانتقال الايكولوجي كذا من جمله ال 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 الامور اللي تساهم في استدامه التنميه اللي عندها 4 ركائز. اولا انتاج الثروات، لكن باحترام التوازنات الطبيعيه وباستعمال رشيد وناجع للثروات الطبيعيه وللطاقه وللماء وغيره والحد من التلوث، لكن في نفس الوقت بتحقيق الرفاه الاجتماعي وتوفير الشغل وتوفير الحياه الكريمه. ورابعا هذوما الثلاثه مع بعضهم ما يتعاملوش اذا كان ما فماش حوكمه، اذا كان ما فماش غوفرنانس، ما فماش شكون يحكم. ساعات ما نقولوا شكون قاعد يحكم تو اذا كان ما فماش حوكمه وما فماش حوكمه رشيده. شو معناها حوكمه؟ حوكمه معناها النساء والرجال والشباب اللي موجودين في البلاد اللي نجم يساهم بحاجه، يساهم في التصرف في الامور هذه، سواء كان على مستوى ضيق ميكرو ايكونوميك ولا على مستوى فهمتي كبير ماكرو ايكونوميك. الحوكمه ضروريه ويا حبذا لو كان تكون ديمقراطيه وتشاركيه، يا حبذا وهذا احسن وافضل، لكن هي تعطينا حوكمه على الاقل الامور تسير الامور. وانا ماش فهمتي باش نعملوا للوالده نتاعي نختم بها هذه مثالش ما والله ماذا بيا نقعد معك نحكي نختم بها فهمتي. يعني انا ماش للوالده فهمتي ربي يفضلها، عندها اكثر من 80 سنه فهمتي ربي يفضلها، اللي انسترويت فهمتي متثقفه ومتكونه، لكن ما عنديش شهاده ودبلومات. كلمتين من جملة آلاف الكلمات اللي رباوني وتربيت عليهم وكذا. عام 87 وقتها بن علي عمل 7 نوفمبر بتاعه، أكو من غير توصيف، توصيف للسياسيين. من جملة حاجات صارت خارجوا صحفيين يدوروا في البلاد يسألوا في الناس هاي شنو رايكم شنو رايك. طاحت أمي فهمتي في المنداف تاع ميكرو تروتوار هكايا ما نعرفش كيفاش. هاي شو رايك انت شنو حاجه ولا شنو؟ قلت لهم يلزم تلهيو بالفلاحه وان فينال برا يزمان يجي يزمان. جات الثوره وبعد ذاك عامين 3 من الثوره دخلت بعضها على غالب يفولوا ركونات، وانا واحد من الناس تحمل مسؤوليه في هذا، جزء صغير من المسؤوليه، لكن انا بديت نتحمل مسؤوليه، يا على خاطر ما ساهمتش وما شاركتش، يا على خاطر ما نظلتش، يا على خاطر اختراسي وضرب، يا خاطر الشيء اللي عملته صغير فهمتي بسيط كذا. على كل حال ميسالش حكيوا على قاعدين في الدار، نحكيوا على التعليم وعلى المدارس وعلى الخوضه بين معلمين واساتذه وتلامذه ومدير ودا شنو، وهذا جاي وهذا ما جاش وهذا يضرب وهذا، وهي تسمع. بعد قلت بالطبيعه بعد اللي البلاد ما فيهاش حاكم، مفهوم مهم جدا. دار ما فيهاش شكون يسير، عائله ما فيهاش شكون يسير، بأي طريقه كانت السفينه يعني البو الام واحد منهم مع بعضهم، لازم يكون فما تسيير، لازم يكون فما ربان يقود السفينه ويعرف وين ماشي بها السفينه، وما فيها باس يتشاور مع اللي معاه. بكشي هما يحبوا يمشيوا فهمتي
شرقي، هو فهمتي شاب بيع فهمتي غربي. التسيير والقيادة والحوكمة راهو ما نجموش نقد، ولا نجمو نعملوا انتقال طاقي، لا انتقال ايكولوجي، لا كرامة، ولا عدالة، ولا خلق ثروات، ولا غيره ولا غيره. عملت بيك دورة فهمتي من الانتقال الطاقي إلى الانتقال المجتمعي والسياسي. دورة شيقة يعيش avec beaucoup de talent de هكا de storytelling نتاع. يعطيك الصحة سي منير. يعيش والله سيتي الصحة. اكسيلونت اكسبيريونس يعني سو لو شارم دو ليشانج. ويظل فهمنا يعني بطريقة بيداغوجية شنية المفاهيم لي كونسيبت كلي نتاع ترانزيشن انرجيتيك. وشوفنا زاده في الوقت شنو التحديات اللي قاعدين يظهر لي لازمنا نغزروا لهم فيما يخص البرودكسيون، فيما يخص لي كومبورتمون، وحتى بلو فوندامونتال فيما يخص ليدوكاسيون نتاع العباد ونتاع الصغار. سيدي يعطيك الصحة. يعيش. ومرحبا بيك نهار واحد اخر كان نجبدوا موضوع عنده علاقة بالايكولوجيا وبالاوبتيميزم، على خاطر يظل لي لا ترانزيشن ايكولوجيك لازمها تتبنى على التفاؤل. مالا شنو كل شيء يتبنى على التفاؤل. شكرا سي منير. يعيشك. يعيشك. انا اللي نشكرك وربي يوفقك في المشروع الجميل هذا وفي المسيرة متاعك. يعطيك الصحة. الله يخليك. يعيشك.